جاب واحد الموس، داك tranchoir داك اللي كيقطعوا به، ويجي عندي كتعاطيه بالظهر ويخشيه ليا في وجهي. ملي كنت صغير هو كيتنمر عليا وانا كنقول صافي ماشي مشكل، صافي ماشي مشكل. ملي جا صافي. الصباح عند الطبيبة، كيجي نهار نهار لا. ملي جا الصباح عند الطبيبة قالت ليه راه تعفنات لك شي شوية من الداخل، فيها الدم كبد، راه غتعاود العملية. دار صافي بقيت جالس، جا عندي كيقول لي يا ود مول الغلاله، يا ود مول الغلاله، مابقاش ما غاديش تردوا غلاله. جيت مشى الزوج ديالي للمحكمة يدفعها، لقى الدري بانه تحكم وخدا 4 شهور. واش هاد الضربة ديال 4 شهور والولد عنده 15 عام والولد الاخر عنده 24 سنة وحقوق الطفل، واش هادشي ديال 4 شهور؟ لا يعقل بان هاد الضربة تخاد ب4 شهور. اللي كيهز السلاح الابيض من فوق 10 سنين، اللي كيهز الموس، اللي كيهز ولو يكون هاز معاها غير قلم الرصاص، قلم الرصاص راه عنده بلاصتو المقلامه. الرباح كنسكن في الواد في العيايده سلا. واحد انا في العمر ديالي 15 عام واللي ضربني في عمره 24 عام. واحد الدري ديما كيبقى يتنمر عليا، ديما كيبقى يسبني، كيبقى يقول لي ولد مول الغلاله، وانايا الام ديالي كتبيع الغلاله. كيبقى يقول لي ولد مول الغلاله، يبقى يتنمر عليا وصافي. انايا ما رضيتش، واحد النهار ويجي عندي ويضربني، ما رضيتش وتسبيت انا وياه، ويجي عندي ويضربني لوجهي. بقاو كيقولوا له الدراري هو صغر منك عنده 15 عام وشنو قال لك صافي. ويمشي جاب واحد الموس، داك tranchoir داك اللي كيقطعوا به، ويجي عندي كتعاطيه بالظهر ويخشيه ليا في وجهي. الضربة راه غارقة فيها 3 سنتيمتر على 5. واقف انا جات سبيت انا وياه، سبني وانا نرد عليه. فاش رديت عليه كانوا الدراري هما يقولوا له هو عنده 15 عام وانت عندك 24 عام شنو قال لك، فهمتي؟ بحال زعموه صافي. هو مشى جاب داك الموس، مشى جاب داك ال tranchoir ويجي انا كنت عاطيه بالظهر بحال هكا، حيت انا ما تسوقتش، انا قلت ما يضربنيش. فاش كنت عاطيه بالظهر جا هو يخشي ليا بحال هكا في وجهي ويجرني. لا ديما ملي كنت صغير هو كيتكون في الزنقة ديالنا، ملي كنت صغير هو كبير عليا، ملي كنت صغير هو كيتنمر عليا وانا كنقول صافي ماشي مشكل، صافي ماشي مشكل، صافي ماشي مشكل، كنبقى حاضر راسي. حتى جا داك النهار السيمانة دابا نهار الاثنين، ما كنت اصلا هابط معصب شي شوية، وكانت امي كتقول لي غير جلس في الدار، جلس في الدار، وانا ما باغيش نجلس في الدار. صافي بقيت جالس، جا عندي كيقول لي يا ود مول الغلاله، يا ود مول الغلاله، مابقاش ما غاديش تردوا غلاله، حيت حنا حبسناها دابا عام. لو الدراري كيبقاو يسمعوا وصافي، وانايا ما كنرضاش، انا ما كنتش كنرضى، ولكن شحال هادي كنت كنبقى نحضر راسي وكنمشي بحال ما كنتسوقش له. ولكن جا داك النهار صافي انايا فاش بقى كيقول لي ديك الهضرة انا رديت عليه، رديت عليه. وقالوا كانوا الدراري كبار تما كايناش، هو كبير عليا راه صاحبهم، عنده 24 عام وانا عندي 15 عام، انا ود 2010 شهر 2 نهار 17. صافي فاش قالوا له ديك الهضرة هو يمشي ويجيب tranchoir ويضربني به الوجه. بقاو الصدمة، انايا كانوا الجيران تما والعيالات والدراري، بقيت كنغوش كنقول واش بصح ضربني، واش بصح ضربني، واش وجهي تضرب. 3 سنتيمتر على 5. شحال المدة باش ضربت تقريبا؟ شحال تقريبا؟ تضربت نهار الاثنين مع 7 ديال العشية، من 7 ديال العشية وانا كنزف حتى 1:45. تقاس ليا العرق والعضله ديال فمي. سيمانه دابا راه ما كناكلش، راه غير كنشربها الصوبها، فهمتي، رايبيات، دانونات، شي حاجة بحال هكا. الدري هذا ما كنمضغش. الدري هذا اللي ضربك واش بني واش ما كيديرش، انا ما عمرني شفتو كيدير شي حاجة، ولكن الكارو كنشوفو ديما شاد الكارو كيكمي، الكارو كيكمي، ولا كان كيدير الكارو راه غيكون كيدير كلشي، ما عرف. شنو الرسالة ديالك للقضاء حاليا؟ انا بغيتهم ياخذوا لي حقي من الدري هذا، حيت الدري عنده 24 عام وحكموا عليه غير ب4 شهور، حكموا عليه غير ب4 شهور، راه داز نهار الجمعة حكموا عليه ب4 شهور، وانا ما مسامحش لهذا الشيء هذا. انا بغيتهم ياخذوا لي حقي، بغيتهم ياخذوا لي حقي انايا من الدري هذا. داز الحكم بلا بيا انايا. حكم غيابي بك؟ داز، ما عيطوا ليا، ما صوناو ليا، ما حتى شي حاجة، داز هكاك. وداز ابتدائي ولا جنايات؟ داز ابتدائي. بهاد الضربة هادي وبهاد الغرق وبهاد الشيء هذا كامل ودايز ابتدائي. ما عرفتش بالضبط. المهم شهادة طبية داروا فيها 25 يوم، وهاد الغرق هذا ديال 25. راه تحقرت انا بزاف لا في شهادة طبية، لا في المحكمة ديال الدري، لا في كلشي. مازال ايوا كتقرا هادشي. حاليا؟ انا كنقرا دابا الثامنة، ما بقيتش كاع قاد نمشي. محال واش نكمل القراية ديالي. الامتحانات الاخرين ديال عندي، حيت انا عندنا المدرسة دابا رائده، مازال يلاه كندوز في الامتحانات الاخرانيين وما غاديش نمشي ليهم، حيت مشيت غير البارح والدراري بقاو كيقولوا لي تضرب شي واحد، تضرب شي، انا ما قادش ما كنسمع في ديك الهضرة بزاف. انا راه المراية كنمشي كنشوف فيها وجهي، ما كنقدش نكمل حتى الشوفه في راسي. وريني الضربة هاي واحد شويه. ماشي، هاي الضرب. صافي عطية، صافي عطية، صافي عطية. كم خوتنا المغاربة كاملين، انا ماما تيحيى الرباح اللي تضرب هذه اسبوع في وجهه واسبوع، وولدي انايا مريض، ما كانوا عيطوا لي السلطات، ما عيطوا لي من حتى شي حاجه. حتى مني مشيت نهار الاثنين عاد جات لي شهادة طبيه، كتعطلات شي شوية باش كتخرج، كاين الاكتظاظ ديال البشر. مني خديتها جيت، مشى الزوج ديالي المحكمة يدفعها، لقى التحري بانه تحكم وخدا 4 شهور. واش هاد الضربة ديال 4 شهور والولد عنده 15 عام والولد الاخر عنده 24 سنة، وما كيحيدش من عندنا من واحد البلاصة كيمشيو الدراري كيديروا فيها المخدرات. تما كاينه هذيك البلاصة معروفة عندنا خايبة، كيتجمعوا تما، كاينه غير صحاب اللي كيكريسي واللي كيديروا المخدرات البلية هذه، يعني معروفة. لو كان كيعمر غير حدانا في الحومه نقول دري نقيقي. وواحد النقطة، راه اللي كيضرب بالموس راه حتى كيتعاطى المخدرات عادي يمكن ليه يضرب. ناس عاديين، ناس هكا ما غاديش يضربوا. اللي كيضربوا كياكلوا المخدرات هما اللي كيضربوا الانسان بالسلاح الابيض. والسلاح الابيض في المسطره القانونية ديال 507 كتمشي جنايات، فصل 507 كتمشي جنايات. الدري مشى ابتدائي. انا بغيت نناشد اخواننا المغاربة كاملين داخل المغرب خارج المغرب يوقفوا معايا، يوقفوا على صوتي، يبارطاجيو هذا الفيديو ديالي. انا ولدي باقي صغير، انا غير التنمر على ولدي مني كان صغير كبر وباقي كيقولوا لي وكيسحبوا راه باقي الدري صغير، هذاك الهضرة ديالو عادية معاه، وهي ما بقاتش هذه الهضرة عادية مع الدراري ملي كيكبروا. مازال ملي كيكون صغير واخا شوية، ملي كيكون معايا ولدي غادي معايا هكا العسه نحط الكروسه ونرجع تيبقى يدير ليها غلا لها بحال هكا الطريقة ديال الدراري. مني كبر الدري ما عجباتوش، شدوه هضر معاه قاصح ولدي صافي. مني كبر ولا كيعرف يتجاوب ولا شحال من حاجة، مني جاوب عليه بقاصح وهادي بقاو الدراري ديال الدرب ديالنا تيقولوا ليه عاود دري صغير ولد 2010 ودار لك وهادي. مشى جاب السلاح، الام ديالو كتقول بعظمة لسانها دخل الكوزينة يهز الماس، وحيت هي راه العيد راه كنكونوا باقيين في هذيك فترة العيد، قالت لك خباتهم عليه كاملين، قالت لي حيدتهم ليه والله ما ضربوا بالموس، والله ما ضربوا بالموس. ولكن ملي سولت الناس ديال الحومه عندنا وهما يقولوا لي راه بواحد الاله كطلع هكا وتهبط، جا كيتسلت tranchoir، جا كيتسلت وهو قصير على ولدي، انا ولدي طويل عليه، جا كيتسلت وخشاها فيه غفلو. ودابا انا جايبه ولدي دابا لل clinique، هو غيعاود العملية الثانية لان الدم بحال تكبد ليه والماء وتعفنات ليه. ملي جا الصباح عند الطبيبة كيجي نهار نهار لا، ملي جا الصباح عند الطبيبة قالت ليه راه تعفنات لك شي شوية من الداخل فيها الدم كبد، راه غتعاود العملية وغنعاودوا عملية من à zéro، بحال من كل شيء من جديد، من غراز، من خلاص، من اي حاجة. وواحد ب4 شهور والديه ناعسين هانيين، راه الحبس راه راحة لهاد الشباب هادو. علاش؟ لان ما كياخذوش سنين طويلة باش يتعاقبوا عليها ويحسوا بالدقه، كيخرجوا صحاح، كيخرجوا واكلين شاربين، ما حاسينش ولو ما يزوروهم لا والديهم لا حتى شي حاجة، ما عندهمش المشكل. كيدخل ب4 شهور تيعاود يخرج يرجع ب5 شهور ولكن حنا وليداتنا اللي كيضيعوا، لا ولدي لا وليدات داك المراة لا وليدات داك المراة، من بعد يمشي يدير لي شي خطه يتقتل ليا ولدي بحال شي ناس اللي ماتوا بزاف د الحالات ويتعرض ليا ليها. وهي البارح مشى دا غير شهادة طبية للمدرسة وخلاوه يسارح على ما يرد التنفس ديالو ويرجع للدار، ومشات معاه نيت اختو باش تعاود تردو. كلشي كيسولو مالك يا يحيى، مالك يا يحيى، شنو يحيى مالك؟ قال لك هاد الكلمة ما غاديش نسمعها. ونهار 16 عنده الموحد ديالو، لان مدرسه داروا واحد التغييرات ولات من 7 كيعاودوا الامتحانات، عنده باقي عنده الامتحانات ديال المعلمين 3 الفروض في المادة. وهذا الشيء ديالك اخالتي، الرسالة ديالي كناشد خوتنا المغاربة يوقفوا معايا ويشدوا بيدي وبيدين حتى وليداتهم، راه كيف ما تحكم هذا ب4 شهور حتى وليداتهم الا ضاعوا ليهم حتى هما هكا. اما لو وقفنا درنا يد وحده حنا كمغاربه راه غناخذوا حقنا، حقي وحق الاخر وحق الاخر وحق الاخر. راه كل ما انا كنسكت وهذاك الحق كيمشي ضايع وهذاك راه كيخرجوا الدراري ضايعين. وانا حق هذا الولد هذا فينا هو اللي هذاك خدا 4 شهور هو غيسالي غير الصيف بحال مدوزو غير في la plage وغيخرج وها هو جالس حدا والديه، وانا ولدي اللي كنشوف فيه هذاك الوجه حالته هكاك. شنو زعما؟ هذا ماشي انسان، حشومه وعيب وعار. كناشد من المغاربه، من جلاله الملك، من السلطات، من الحموشي، الاستاذ الحموشي، خذ لنا حقنا. اللي كيهز السلاح الابيض من فوق 10 سنين، اللي كيهز الموس، اللي كيهز ولو يكون هز معاها غير قلم الرصاص، قلم الرصاص راه عنده بلاصتو المقلامه، ما يتهزش في الجيب، راه حتى هو تيقتل، واخا غير ستيلو ما كايناش بلاصتو راه كيقتل حتى ستيلو. كلشي يتخاد ليه 10 سنين، 20 سنين وقليله في الحق اللي كيضرب الدراري ويشوه ليهم وجههم. هذاك الوجه ديال الصبي غيبقى يخرج ليا بهاد الباندا على وجهه هكا، كنشوف فيه كنقول يا ربي، كيقول لي علاش قلتي يا ربي؟ كنقول كنتشادوا انا وياه، واش نقول يحيى؟ راه كنقول ربي اللي انايا ضعت فيك. من زينة الشباب يتسخر الحومة، يقضي الشغل، يعاون، اجي يا يحيى، سير يا يحيى، هادي يا يحيى، ويولي ليا هكا. وتبارك الله ماشي شي وليد بخيل ولا هادي، ولدي ناضج من عقله ولو صغيور، تبارك الله كان في جنبي. كتعرف هاد الجيل واخا يتردوا مع امواتهم وهادي، ولكن الرويجل تبارك الله قوي صح خارج، وهذيك العين وهاد الدري حقد عليه وغار منه وكيبان عليه لا اله الا الله محمد رسول الله. كناشد من السلطات ياخذوا لي حقي، ياخذوا لي حقي وياخذوا حق ولدي، لان ولدي هادي راه ماشي ضربه عادية ديال 4 شهور. اسيدنا واش هاد الضربة ديال 4 شهور؟ السلطات، الحق المدني، واش هادي ديال 4 شهور؟ حقوق الطفل، واش هادشي ديال 4 شهور؟ لا يعقل بان هاد الضربة تخاد ب4 شهور وانا ما كنحضرش في الجلسات. هذه اللي بغيت نعرف، ساعدوني فيها. حتى كيتستدعى الضحية، ما تستدعوني، ما عيطوا لي، ما داروا لي التاجيل، ما حتى شي حاجة. 4 شهور. رغم الولد قاصر. قاصر وهو راه 2002 زايد. لا حشومه وعيب وعار. كي ولدي كي ولد الاخر كي ولد الاخر. خذوا ولادكم كاملين كاع الدراوش راه ولادنا. وقفوا معايا، الله يحن عليكم الا ما وقفوا معايا. وقفوا معايا ناخذ حق هذا الوليد، هذا راه وجهه، هذيك خدمته، هذاك روحه، هذاك هو مستقبله. واش يتم غادي مع الشانطي ما غيطرفوش عليه الناس، غيسحبوه شمكار. وانا وليداتي ماشي من هذا النوع، انا وليداتي ماشي من هذا النوع. وانا اقسم بالله انا جاية دابا داخله ال clinique غيعاود عملية وحده اخرى، ما غنخليش ولدي انا يتعفن ولا توقع ليه شي مصيبة اخرى ولا هادي ولا. حشومه وعيب وعار، حشومه وعيب وعار هادشي اللي كيطرا في الوليدات الدراوش. حشومه وعيب وعار. 24 سنة ياخذ 4 شهور. عباد الله، عباد الله، حق هاد الوليد عند من؟ عاد يزيد واحد اخر، يزيد دري اخر في الزنقة غيقول ليه خدا غير 4 شهور، هذا غيزيد يكفر على الدراري، خدا غير 4 شهور والو، وهو يزيد ممكن تجيه 4 شهور عادية. عندي بنيه عزيبه كبر من خوها كملات 16 سنة، يتعرض ليها ولا يدير فيها شي مصيبة كحلة ولا ما تعرف. عندي وليد واحد اخر، حشومه راه كتولد هادشي، راه من التنمر كتولي عداوة. حشومه وعيب وعار. لا تنسوا متابعتنا على باقي مواقع التواصل الاجتماعي.